السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم حبايبي في مطبخ فاطمة. أتمنى تكونوا بخير. هنعمل مع بعض النهاردة العجة على طريقة حماتي. عايزة أقول لكم إن بيجي علينا وقت كده بيبقى نفسنا في الحاجات اللي زي دي، العجة، البصارة، المسقعة، الكشري، الحاجات دي. فأنا النهاردة هعمل معاكم العجة دي بالطريقة بتاعت زمان قوي، الطريقة اللي احنا متعودين عليها بقى، ماماتنا وجداتنا والكلام ده كله. يلا بينا نشوف مقاديرنا النهارده. معايا بصلتين كبار، بشراهم او فرماهم. معايا كمان 3 معالق كبار من الدقيق، ومعايا طماطمايه، ومعايا فلفل الوان، معايا كمان قرن فلفل حامي متقطع، معايا كمان بقدونس على كزبرة، ومعايا حوالي 7 بيضات، معايا كمان نص معلقة فلفل اسود، معايا معلقة صغيرة من الكمون، ومعايا معلقة كبيرة من الكزبرة، ومعلقة صغيرة ملح، ومعلقة مليانة صغيرة بيكنج باودر. يلا بينا نشوف الطريقة بتاعتنا هنعملها ازاي. في طاسة على النار فيها حوالي ربع كوباية زيت، وبحط البصل بتاعي واقلبه كويس لحد ما ادبله، بس ادبل البصل بس ما صفروش، اطلع بس منه الريحة كده واقلب كويس. بعدين انا عايزاه كده كده تمام. انا دبلت البصل، احط عليه قرن الفلفل الحامي، وبعد كده احط عليه الفلفل الالوان، ودي بقى الزيادة اللي انا عاملاها من عندي، وكان بيبقى مثلا فلفل اخضر بس. تمام. وبعدين اقلب ادبل الفلفل شوية صغيرين كده، اقلب كويس جدا، وبعدين احط الطماطمايه اللي انا برضو مقطعاها مكعبات. احنا طبعا العجة دي ما كناش بناكلها الا من ايديهم، بصراحة كانت بتبقى تحفة. احط التوابل بتاعتي كمان واقلب بقى واشم الريحة الجميلة اللي طالعة دي. بعد كده ممكن احط كمان نص معلقة صغيرة من الشطة او ربع معلقة شطة زي ما انت عايزة. هي لازم يبقى فيها برضو ايه، الحرقية مش عالية قوي يعني. انا طبعا حاطة قرن فلفل حامي. بجيب بقى مج عندي كده، بحط فيه حوالي نص كوباية من المية، واقلب فيه الدقيق بتاعي ادوبه كده، اربه كويس علشان ما يبقاش فيه اي تكتلات خالص. تمام. خلاص انا كده دوبت الدقيق اهو. بحط عليه المعلقة الصغيرة المليانة من البيكنج باودر، واقلب برضو كويس. طبعا انا طفيت النار على المكونات اللي عندي دي، اللي هو البصل والفلفل والطماطم. ابدأ اصب عليهم الكوباية اللي فيها الدقيق بتاعي، اقلب كويس الخليط ده على بعضه. انا طبعا قلت لكم طافية النار تحتيها، اقلب كويس لحد ايه ما يتجانس كل الخليط مع بعض اهو، مطفيه النار. بعد كده اسيبها تهدى شويه، وبعد كده احط لها شويه بقدونس على الكزبره الخضراء. طبعا دي ربطه من البقدونس صغيره كده على ربطه كزبره، علشان تديها ريحه حلوه جدا، وضروري بتبقى موجوده فيها. اسيبها تهدى شويه بقى كده، وابدا احط ال7 بيضات اللي عندي. اقلب كويس بقى البيض كده كويس جدا مع الخليط لحد ما يتجانس كله مع بعضه. شايفين كده؟ خلاص انا قلبت البيض كله مع الخليط اللي عندي زي ما انتوا شايفين، وكده العجينة بتاعتي جاهزة اني اصبها في الصينية بتاعتي. بجيب طاجن عندي او صينية مدهونة من الزيت، وبعدين اصب فيها الخليط بتاعي. انا مشغلة الفرن بتاعي على درجة حرارة 180، بيبقى سخن قبلها مثلا بحوالي 10 دقايق ولا حاجة. وبعدين أبدأ أحط الصينية بتاعتي، بتقعد حوالي في الفرن تلت ساعة، من نص ساعة لتلت ساعة كده في الفرن. تمام كده. كده خلاص الصينية بتاعتي جاهزة للفرن. عايزة أقول لكم هتاكلوا النهاردة عجة طعمها حلو جدا جدا،
وما تنسونيش بقى، ادي العجة بتاعتي زي ما انتوا شايفينها، شكلها جميل قد ايه، استوت وهشة كده وجميلة. ما تنسوش حبايب قلبي تعملوا لي لايك وسبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. يلا بقى شوف العجة بتاعتي اهي للتقديم زي ما انتوا شايفين كده. العجة بتاعتي ريحتها وطعمها بجد تحفة. فضلا وليس امرا، لايك واشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.